قل علاش. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا الخبز. زيد واحد زيد. شكرا. وقيدا. ايه. نور من الدوار الصباح. الدواء. يلا عمك الله. علاش يا اللايم. السلام. صباح الخير. صافي راه قربت نمشي. شنو هي جاك التعيين وصافي؟ وباقي ولكن ديما كترش الشي هضره وصافي. قول لي اخويا مراد. شنو؟ بغيت نسولك. ميلود. يلا. ما تذكرنا شيء مع داك بوعز البرلماني يشوف معنا نبقاو حداكم هنا. ها ميلود؟ مازال يهضر لك مع الميلودية واخا دير لك شي تعيين حتى لهنايا. محال وليدي ومحال ودي محال. هادي ما ترى التعيين ولا فيه l'ordinateur. ودي ما في راسك والو. فهمتي حمد الله وشكرو ولا جاك شي تعيين فشي بلاصة تلقى معاهم تهضر ومعاهم تتكلم بحال هنا. اما جا صيفطوك شي خلا الله يلطف وصافي. نحن على فالك وليدي الله يحفظنا. وطلق راسك اصاحبي طلق. راه عندي واحد الهمزة واعرة وندور مع خويا في الاخر. واحد السيدة لقيتك تروح في الضاله. اي عاوتاني. تبارك الله على خويا بورشوا. تبارك الله على خويا بوزوبع. قول لي. عاوتاني الخيزو. بطاطا وخيزو باش اللي تبقى تشوف مزيان. وطلق طلق. الله. وال dessert غندير لك فيه اتاي. اتاي. واسي بوعزة. اش غنقول لك؟ الله يرحم القبر وما خلى. كان مسكين الله يرحمه ديما مهلي فينا. ايوا تا دابا الله يجعل البركة في السي احمد، وراه قال لك اللي ولد ما مات. واش بارك الله فيك، واش انا غادي نخلي هاد الوجوه المحسونه؟ غنخلي هاد وجوه الخير، نخلي هاد القعدة ديال النشاط ونمشي لعند هذيك الخطية اللي عندي في الدار، اللي فين ما نمشي عندها كنلقى غوابشه معقودين. واسي احمد انت مالك ديما مقلق؟ لا ما مقلق والو. ايوا اش دار لك السي احمد؟ كلشي هو هذاك. ايوا شوف، دابا انت راك وليتي واحد منا، واحد من الجماعة. ما خصكش دابا تبدا دير شي حاجة ولا، راه خاصك تولي تجلس مع الناس الكبار، مع الناس المهمين، ما تبقاش تشوف غير لتحت، لا تمشي تطيح في شي حفره. هز عينيك الفوق، شوف الفوق باش تعلى الفوق وتولي كبير. شحال بغيتي؟ ياك راجلك خرج من الحبس، ايوا ينوض يخدم. ايوا مزيان تبارك الله. واش هاد باك بغيتي يخدم عليك وعلى ولادك وعلى راجلك؟ احشموا شوية. راجلك منين بلي؟ اييه مبلي. لا لا ما تشوفيني ما نشوفك، الفلوس غادي يجيو عندك حتى للدار. يا مزيان، حتى اختك اللي فرنسا حتى هي راه ما بغات تقرا ما بغات دير والو، يلاه باغيين الفلوس. هيا توني. نعم كتكلمي الوالدة. صافي حتى الغدا وخوك غادي يجيب لك الفلوس حتى للدار. بسلامه، صبحي على خير. حليمة هذه ياك باغا الفلوس كيف القاعدة؟ ايه. الحاج فين هو؟ باك كبر والله طمع في الدنيا اكثر من القياس. عرفتي على من عرضتني؟ على من؟ على ولد بوغلاله اللي ما عرفنا هنيت واش ولدو ولا ماشي ولدو. بغى يعرض عليه ويتصاحب معاه، هادشي كله علاش؟ باش يبيع عليه الارض. سبحان الله العظيم، انا بقيت فاهم والو. عنده الفلوس وعنده الاراضي، فين غادي بهاد اللهفه؟ فين؟ لمن غيخلي هاد الفلوس؟ دابا يدوز هاد الخصام وترجع القلوب صافية كيف ما كانت. عندها الحق تخطيني وتجري عليا من دارها، ولكن احمد ولدي شوفي شحال من شهر هذا باش مات بوه ما عمرو ما قال لي صباح الخير. تا هو مسكين راه في العذاب. واش ندير دابا؟ يجي النهار اللي يسامحك فيه. انت راه مو وهو ولدك. دابا اللي عطا الله عطاه. نوضي نوضي فاطمة، يلا يلا دخلي. والحقوق ولا بدا، كيف اليوم كيف غدا، والحقوق ولا بدا، كيف اليوم كيف غدا، والحقوق ولا بدا، كيف اليوم كيف غدا، والضمان فينا هو العامل، ها هو والضمان فينا هو العامل، ها هو والضمان فينا هو. هذا عيب هذا عار والعامل في خطر، هذا عيب هذا عار والعامل في خطر. تمارا هي والأسرة بنا هي، تمارا هي والأسرة بنا هي. واليوم وغدا المطالب ولا بدا، كيف اليوم كيف غدا، والحقوق ولا بدا، كيف اليوم كيف غدا، والحقوق ولا بدا. بوعزة راني عاد دابا جيت من دار الطباخ، لقيت المعلمين كلهم واقفين حتى واحد ما كيخدم. انت كتشوفي لاله، انت كتشوفي هذوك حتى هما قال لك بغاو يديروا لي النقابة. ايوا خويا هاد النقابة شكون اللي وراها لهم من غيرك؟ ها ياك هذاك المصطفى اللي طلقوا علينا النهار كله هو ينوعر، شكون اللي سبب لنا في هاد المشاكل من غيره؟ لا انا هذاك ما قال لي ما قلت ليه، ما بيني وبينه والو. هذاك راه بدا كيطلع ليا في الراس، وبهاد المشاكل اللي كيدير رانا غادي نمشيو ندير معاه شي تاويل. لا لا اختي انا هذاك ما بيني وبينه حتى شي حاجة. واش هو قال لك غادي يبدا يولي يتناقب ليا هنايا؟ ايوا دابا، ايه ودابا هما ما نعرف دابا. لا دابا قول لي انا اش بغاو؟ انا اللي قال لك بغاو الزيادة في ال journée. واش بغيت تحمقني يا ابو عزه؟ ها النقابة ها الاضراب، حتى حنا غنوليو ضايعين ابو عزه خويا. نسيتي بلي ما عندناش ولا مصاريف؟ عبد الله يهديك، الله يهديك. هاد الجرة هادي غادي نفكوا بابا نحيدوا على مالنا حنايا. اش حرق شططنا مع شططهم، يدبروا راسهم. الهم همهم هما، والمخير فيهم يبات بلا عشاء. باز باز ابو عزه والله الا وجهك صحيح. وريتي لهم النقابة وداروا علينا الاضراب وحبستي علينا كل شيء، واقف دابا كتفرج. قولها ياك بغيت نعرف اش غتربح من هذا الشيء كله. باز اسيدي اش غنقول لك، هاد الهضرة دابا كلها زايدة ناقص. دوز معايا عند احمد ونمشيو كاملين نفكوا دابا هاد الحريره هادي. يا هو الاول ياك. زيد دابا اللي بقى زيد. اوبا اوبا، راه ماشي معقول هادشي اللي سايرين ديرو فيه. شنو سايرين كنديرو؟ ماذا الشيري؟ اي راه دار الناس هادي. اي ولا دار الناس انا بارك في حق بنتي. مالي الشيري دي؟ مالي كنخونو؟ هو منعتنا الناس من دارهم. لا لا طيبة. ايه ولكن هادي راه ماشي دارنا جات بوحدها، راه حتى الحاجة عندها حق هنايا با. انت مالي انا منعت الحاجة من حقها؟ ها؟ اش قلت الحاجة؟ ما عجبهاش الحال تخرج، كاع اللي ما عجبوش الحال يدرك زلافته. راه والله الا حرام هادشي اللي تديروا، حرام عليكم وعيب وعار. حرام حرام. ويمشي للعشاء وارجع للعشاء، مولف الخلز بقى بالخلز. حده وحده. اش كاين؟ انت ما سمعتيش السرقوط اش راه ساير يقولوا؟ واش ساير يقول؟ ما سمعتيش؟ واش ساير يقول؟ راه حتى اللي ما درتي فيها ما يصلح. اما كل نهار الاول خليتي ديك 8 المليون، كون راه حنا عندنا دويرتنا احسن من هادي. وبغيت لك واحد الكاميو يسلم عليك من هاد الحنك ويعاودك الاخر. واش 8 مليون هي اللي بغات تجيبها للقصر؟ وانت مالك اش واكله مالك؟ هيا هي شاطك من خليني بس شوية. هويلي انت مالك جهلتيهم. علاش انا غادي نزيدهم؟ علاش؟ لاش غنزيدهم انا في هاد الفلوس وبهاد ال journée هذا؟ لاش اش تيديروا لي انا؟ اش طلع لي انا كاع من هاد المدبغه هادي؟ ايوا شاف واحد نسدو دوي. لا نعيم الله يخليك، الا ما خلي لي هذا المشكل هذا ضربيه راسي. انا اللي دبلوماسي وسياسي وكنعرف نتصرف في هاد المشاكل هذه. هاد الشيء انا راه دايز عليا. لا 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 ابو عزه، لا انا ما بقاش بان ليا في هاد الشيء ملي ولا الصداع بحال هكا. اللهم يا خويا نبيع ونتفك. راه لقيتيني هذه التفكير اللي كنفكر فيه حتى انا باغي نتفك. راه شحال هادي وانا كنتهدد باغي نبيع، ورانا كندورها في راسي وهذا، ولكن ملي قلتي عندي دروك انا ما نفكو نحيدو علينا هاد الجرا. اش بغينا نديرو حنا بهاد الشيء هذا؟ السي احمد يا خويا دابا معانا عاجبك هاد الشيء؟ شتي هاد الحالة فاش حنا يا خويا؟ دافع على حقك ولا ما عندك راي؟ شتي يا فؤاد، هذا المشروع ديال القرية النموذجيه كان في الدول الاشتراكية وجربوه في المغرب. اي ولكن l'essentiel هو انه يدار ويكون يتلائم مع التقاليد ديالنا هنايا. فكرة تجمع الناس وتجي دير قرية مزيانه، لانه مثلا كي قلتي الدولة كتبغي تبني غير مدرسه ياك، كيصعب عليها لانه السكانين مفرقين هنا ولهنا. كاين un problème، c'est que كاين ال problème ديال الماء والضوء والواد الحار وزيد وزيد. تصور معايا لو مشينا وبنينا قرية زوينة ودرنا فيها جميع المرافق الحيوية، درنا فيها الماء والضوء ودار الشباب وكل شيء ياك، وقلنا الناس اجيو بعدو غير 1-2 كيلومتر على الاراضي ديالكم، واش غادي يقبلوا؟ طبعا لا، حيت الناس الارض عندهم اهم من هذا المشروع. شتي يا فؤاد، هذا المشروع غير تخلى عليه. ايوا اسمح لي نقول لك السي جلال، بالنسبة لي انا l'essentiel عندي هو انني خصني نعطي شي حاجة لبلادي والناس. عندي فكرة درستها مامن بها غادي تنجح. انت سيدي مشيت لعند رئيس الجماعة، حطيت ليه ال dossier، قال لك حبس. علاش؟ قال لك اسيدي كاينه الوزارة وكاينين الناس مكلفين وكاينين الناس كيعرفوا، donc انا خصني نبقى les bras croisés jusqu'à quand. هاد البلاد هادي فيها شي ناس ما كيخدموا ما كيخليوك تخدم. شوف فؤاد، المهم يا فؤاد هو ما تيأش، خدم كمل، غير عندك يتسرب لك اليأس، هذا هو المهم. اخوتنا راه هاد الهشاميه اللي نتوما فيها واللي نتوما دايرين رانا متفق معكم فيها، رانا حاس بالشيء اللي كتحسوه. علاش؟ علاش؟ لانني انا عشت هاد الظروف اللي كتعيشوها نتوما، تانا خدمت في المعامل، تانا دمرت، تانا ضريت، تانا تكلت ليا الحقوق ديالي. اييه وكنت كنخدم بعرق كتافي بحالكم، ولهذا انا حاس بكم. ولكن راه يد وحده ما كتصفقش يا خوتنا. رانا دويت مع الشركة ديالي، ناقشنا، درنا الاجتماعات، ما خلينا ما درنا، ولكن الله غالب خرجنا بواحد النتيجة، وهو انه من هنا شي شوية ملي تحسن الظروف ويكون المدخول هذيك الساعة راه حنا معكم. وزيدون ما غاديش يتسناو بزاف، ما غتبدا القضية سهلة. شحال غتنتظروا كاع؟ ما كاين شيء، عام، عامين، 3 سنين كاع الا طالت، وهذيك الساعة راح غادا تفوج والمدخول غادي يكون، وراه كلنا غادي نتمتعوا وكلنا غادي نفوجوا على روسنا. السي بوعزه، السي بوعزه. نعم. السي بوعزه. نعم. راه عندنا لائحة ديال المطالب. يا سيدي قولها قولها. ها هي، بسم الله. قولها قدام الناس. ها هي. هي قول. منها تحسين ظروف العمل. من حقكم. وتقليص ساعات العمل. هذا الشيء واجبنا، واجب علينا حنا نديروه. وتعويضات la caisse sociale. اسيدي هذا الحق، هذا وك وك الحق، هذا الشيء معقول اللي كتقولوا، وانا متفق عليها خوتنا، متفق عليه. يلا سيدي، ما كاين حتى شي مشكل. انا قلت لكم اشنو كاين، تسناو شي شويه، وإلا سيدي شفتوا القضية ما مولفاكم شيء، ما موالماش هي هذيك، ما اتفقناش عليها، ايوا خويا الغالب الله، غالب الله، ما عندنا ما نديرو. المحاكم راها كاينه، القانون الحمد لله راه كاين في البلاد. نوضوا رفعوا دعوه، رفعوا دعوه على الشركة وحنا موجودين. وزيدون انا اللي نقول لكم هو قضية النقابة انا متفق عليها، انا معاكم، ولهذا انا تنقول لكم زيدوا اعتصموا، جلسوا هنا، لا تحركوا لا تململوا لا تمشيوش. رانا انا بعدا داكشي اللي قلتوا انتم اللي مطالبين عليه انتم تتسمعوا انا متفق عليه. اي والله يعاونكم سيادنا، لا تمشيو شيء، جلسوا هنا. بوعزة هو مول هاد الفكرة. الله اعلم، ولكن راه اليوم خليت الخدامة كلهم واقفين، ونعيمه قالت لك بغات تبيع. شفتي بوعزة راه باغي يشري، ولكن رخف عليها حتى تعيا باش يشري منها بقل ثمن. حسيت بهاد القضية. ومالك ما تشري منها؟ اش كتسنى؟ شري اليوم، اتصل بها وفك المشكل. يبقى لك بوعزة اما بيع ليه بثمن صحيح ولا شري منه. والله الا عندك الصح، صبحي لي على خير. وانت من اهل الخير يا ولدي. يلا. واش ضرك في هذا الكلام؟ انا ما ظهر لي والو وما عندي ما ندير. زيدون ما بقيت قاده على السطح، انت كتشوف الحمد لله انا برزقي ما خاصني حتى شي خير. ايوا دخلنا عليك بالله، اش بغيت انا بهاد المشاكل كلها؟ ها النقابة، ها بوعزه، يوم الله على الهضرة كلها. و تمام، اش درتي فيه؟ بصراحة باقي ما فكرت في الثمن. انا غادي نقول لك واحد الحاجة، انا ما تلقاي معايا حتى شي مشكل، اللي بغيتيه اللي طلبتيه تاخذيه. غدا ان شاء الله الصباح نمشيو نفكوا عنا هذا المشكل. اش قلتي؟ يوم من هنا لغدا يكون خير ان شاء الله. هادشي اللي كديروا فيه راه حشومه وعيب. حشومه وما لنا خوتي السير نديرو. يا بوجمعة حتى هو راه بغى مسكين عاش شوية تاع الفلوس باش يدير شي حاجة، مالو حياته كلها خدام، نهار مات الحاج ما خلاش ليه دقه البرا. ايوا واش هادشي معقول؟ في الاخر مشيتي درتي علال في بلاصتو ولا عليه ليل هو كل شيء، ولا دروكا هو اللي قابل كل شيء ومعاه متشاور باش ما الحق كيجري على با. ما جراش عليه، هو اللي جرى على راسو. هاد الايام والله يضل يجري في المدينة وفي ال village، ما بقاش مسالي. وزيدون كثر من هادشي كله بوجمعه ما كيحملش حمد. يا معلش الشيطان قالك ما يحملش حمد، مالو حمد اش دار ليه؟ ويلي استغفر الله العظيم، بالسيف بنتي بالسيف هذا الراجل ما يطردق ليه قلبه. ايوا بوجمعه راه فيه النفس، ما يرضى ما يتصرضى ما ياكل ماكله العرضة. الحاج مسكين اللي كان هز ليه هبالو راه الله يرحمه. ييه الله يرحمه. الو سعاد، لاباس؟ كاين مصطفى؟ واخا دوزو ليا. مصطفى، مصطفى. Oui، شنو؟ سعاد. الو، اش كاين؟ داكشي اللي وصيتيني عليه راه صافي. اش من قضيه؟ ويلي نسيتي داكشي اللي وصيتيني عليه نعيمه. ايه، نضرا، اشنو كاين؟ صافي اليوم غادي يتكاتبوا. ويلي، واش انت متاكده؟ اي. يلا صافي، من بعد. شوف، الا سول فيا شي حد انا جاي دابا. وا كون راجل، راني معول عليك. واخا ال patron. وهي صافي بات تكاتبوا هذا الله. 10 من عندها. وليدي، منين خرج لي انا هذا القش على الكحل؟ منين طلع لي انا هذا الجدر؟ والسي بوعزة راه انت اللي كل شيء كان بين يديك. قلت لك انا ضرب الحديد ما حد سخون، وانت بقيتي كتهاون، خليتي بغيتي تيطيح الثمن. ويلي هذه ما ضربتش لها الحساب، ما حسبتش هذه في عقلي. ويلي كارثه عظمى هذه. السي بوعزة. وليدي يا مصطفى، بقيت في الخلا. السي بوعزة ما مكتباش، صافي ما مكتباش، دابا تجي احسن منا ان شاء الله. نهاك الله السي بوعزة. دخل زيد السي بوعزة. السي بوعزة ما مكتباش السي بوعزة، دابا يعوض لك الله احسن منها السي بوعزة. احيانا وليدي مصطفى، هذه ما كانتش ليا على البال. صافي هذه هي السياسه ديالك ياك، غير خلقتي المشاكل ووقفتي الخدمه وقعدتي، وفي الاخير جا ولد قد ولدك وقضى الغرض من وراك وانت قاعد كتصنت لي على هاد الخلا اللي كتعمر لك راسك بالخوا الخاوي. دخلنا عليك بالله امينه، الا ما سكتيني عليك رانا قلبي طيب عليا، رانا غادي نموت. الله يهديك، الله يهديك على راسك، الله يهديك. انا كون ساعفتيني كون هي بعتي حقك لحمد ومنينه. ما نبيعش، الا بعت عمري نحلم بها. اويلي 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 اويلي، طاحت يدي في التراب. ايوا الله يستر، راك مضارب غير مع راسك. مضاربيه، مضارب ومازال نضارب ونزيد نحارب. مالي كبرت شرفت هربت. صبري بلاتي ملي نشري هذيك الارض اللي خلى موسى لمرتو، وبعدا هذيك الارض بعدا ديال من؟ ها ديال من؟ ياك ديال جدي، ديال جدي. صبري ملي نشريها ونغرسها كلها زعفران، الزعفران الذهب. والله يقنعنا بالله، الله يستر من هادي لهادي حتى تموت، الله يستر. سي بوعزة هذوك الناس راه نسيتهم، راه باقيين كيتسناو الناس من القبيله. انت بعدا جابك لهنا، ها اش وراني وجهك هنايا؟ انت بعدا ما كتجيب لي غير الخبز الزينه بحال وجهك. ضرك على صيفتك، ضرك على صيفتك. سعيد، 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 بغيت نسولك. احمد اشنو ناوي يدير في الخدمه هنا في دار الدباغ؟ الله اعلم. زيدون هذا السؤال مصطفى داخل في نطاق الخدمه ديالك مع ابو عزه. ربو سعيد الله يهديك، راني كنقلب غير على طرف الخبز. ايه مزيان، ايوا اني قلب عليه بلا تلاوي. لا دابا انا غير بغيت نفسر ليك كيفاش هو يتعامل مع الخدامه اللي واقفين. طيب ملي بغيتي تفسر ليه راه هو في البيرو، سير عنده وفسر ليه. كاين في البيرو؟ كاين تما. دابا هاد ال contrat اللي كتعاود لي عليها انت هي اللي كيخدموا بها الشركات كاملين. تجيب الخدام عندك يخدم 3 شهور ومن بعد يمشي بحالو الا ما عجبوش الحال. زوينه، فكره زوينه بزاف. دابا انا حسبني معاك، غدا ان شاء الله غادي يرجعوا يخدموا، انا عارف اش ندير. قول لي واحد الحاجه، واش عندك شي خبار بان ابو عزه باغي يبيع حقه؟ يبيع؟ هذاك راه كيشري، ونزيدك راه كيدور على بوجمعه، باغي يشري من عنده الارض اللي خلى المرحوم لمراته، راك كتعرفها. اي عارفه. المهم هذا ماشي شغلنا، ان شاء الله من غدا حسب راسك راك معانا. كون هاني، انا معاك. كيفاش غادي تخلصني؟ ما تبدلتيش. غادي نعطيك بحال اللي كان كيعطيك بوعزه. وابو عزك تواكل مع الخبز، ما نكرش خيره، هو اللي عطاني وسلفني باش درت الوداديه، ولكن كنفضل نخدم معاك انت. ما بغاتش تفهم لي هاد القضية، عندك وداديه وباغي تخدم معايا انا. لا، حتى بحالي بحالك وما دوزناش القليل، وكتعرف هذاك السيد راجل دا قديمة ويدو ناشفة. واخا مصطفى، غادي نخلصك على قد خدمتك. Khalifa, bonjour. Qui le demande؟ يا سيدي بلاتي ما تقطعش. سي فؤاد، مسيو برادة. Allô, oui, monsieur Brada. Bonjour اسيدي. Vous allez bien؟ لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. الحمد لله سيدي. قول لي يا مسيو برادة، اخويا داك الشيك راه مازال ما توصلش به. نعم. لا خويا، وداك المعطيره ما بقاتش معاه خدمة، اسمح لي. هي في راسي يا سيدي، في راسي. تخلى على الادارة ومشى عند الخواص. Bonjour. Bonjour. كاين سي فؤاد؟ عنده شي تليفون؟ الا سالا قول له راني في الكافيتيريا اللي تحت كنتسنى. D'accord. Merci. Au revoir. المهم ما عليناش. امدراج درتي في مع وزارة الاسكان؟ ياه، ايوا سيدي félicitations، تبارك الله عليك اسيدي، هنيئا لك ان شاء الله. Allez سيدي، à très bientôt، الله يعاونك، بسلامه سيدي. الله bon. صباح الخير. صباح الخير. Ça va؟ Ça va؟ بخير. لاباس عليك؟ كي صبحتي؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ دزت عندك البيرو، قالت لي راه كاتبه راك في التليفون. Justement انا اللي قلت له قول لي سبقني وغنلحق عليه. Ça va؟ Ça va. الحمد لله. قول لي شنو درتي في هذاك المشروع؟ فين هو فين؟ ديال هذاك رئيس الجماعة. ودي الله يهديك، comme d'habitude ديما المشاكل، داك السيد ما عرفتوش اش بغى يدير وما عرفتوش اش بغى، والله ما عرفتو بالله. خليك من هذاك رئيس الجماعة، عندي لك واحد المشروع، جبت واحد ال marché وغادي نخدموه بجوج. انا وياك؟ داكشي اللي كتبغي. يلا سيدي، بالي بيناش كتسنى. يلا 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 سيدي. مشات. يا ولدي يا مصطفى، يا انت يا تبرع ليا مع راسك. تبرع؟ والله ما بقيت كنفهم شي حاجة، وعاد قبيلة برك كتجري عليا وقلتي لي من نهار شفت وجهك وانا عمر الربح شفتيه. انا دابا انا مهم عندك 3 درجه. والله يرضي عليك يا وليدي يا مصطفى، ما تديش عليا، اللسان ما فيه عظم. واه راه كنت مقلق شي شوية. وما نكذبش عليك السي بوعزه، والله الا قبيلة طلع ليا واحد الدم ما تصورش وتفقعت، قلت انا كاع اش من هادي الاخرى ليا معاك. اياه ويعطيك خاطرك تمشي وتخليني. السي بوعزه انا راه خدام معاك من نيتي، مني شيفور مني شيفون، وديرني عسى كتهدد بها، ومني برقاق كندير كل شيء باش تبقى انت على خاطرك، وفي الاخر انا تصبني قدام مرتك، درتيني بحال شي كلب وحشمتيني قدام الناس اللي جايب ليك. انا اش من ربح كاع عندي انا في هادشي؟ انا هادشي كله كنديرو على قبلك انت. اي هاي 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 هادشي كله هزو في قلبك من جهتي، وانا اللي زعما دايرك دراعي اليمين وتنعول عليك في الشدة والفده. لا بالحق ما كاين باس، امسحها فيا. وباش نبرهن لك بلي راك عزيز عليا، شتي هذوك الفلوس ديال الوداديه، ايوا انا غادي نغمض عليهم عيني. اسيدي تصرف فيهم كيف ما بغيتي، حتى دير لاباس وردهم. ها انا موجودة السي بوعز، صافي انا دابا انا معاك، عول عليا. فين بغيتي تصيفطني؟ بغيتك تمشي تقلب لي على داك بوجمعه، فين ما كان قلب لي عليه وجيبو لهنا، وطلع ليا فيه، برعوه، ضربوا على حلقة ينسى اللي خلقه، سمعتي؟ وما تضرب حسبه. ومن بعد عمر ليه راسو، سخنو مزيان، خليه تولي شاعله فيه العافية، يمشي يبيع ليا هذيك الارض ديال الحاج موسى اللي خلى لبنتو نجاة. وهادشي راه بغيتك ديرو اليوم قبل غدا. وكي غندير باش نقنعو؟ اش كدير تقنع؟ اش بغيتي دير انت؟ انت ديرو صافي، اش بغيت تقنعو؟ راه ما كيقنعش، راه اش بغى يقنع ولا ما يقنعش بالقناع اللي ولدو؟ علاش؟ صافي جيبو قضي الغرض وعمر ليه راسو. لا خاصني باش خاصني هي ولا بدا. لا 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 يا كي خصك لا بدا خصك باش تطلع هكاك. يلا قضي شد، راه خصني نقنعو بزاف، انا راه غالي هاد البلاصة. لا لا راه هذاك الشيء راه كافي اللي في يديك صافي. وشوفها ملي تجيبو لهنا جلسو وقول ليه ابو جمعه الثمن اللي بغيتي انت واش دار لك؟ ها همزه واش من همزه؟ وتا هي في الحقيقة همزه ومزيانه، وين رانا بانت ليا بحال كي شغل الحوت في البحر، شوية تاع السياسة، شوية تماك على الزربه. ياك شتي الحوت درك والله ما صيدتي ولا تدقتي. كول ابو جمعه تبارك الله، ترى ما نخافش عليك، راك فاهم. واه وريقه من عند ليا بنتك مسنيه، وريقه مسنيه ما قدرتيش. وريقه مسنيه سهلة، شو الهضرة ولات عندك انت كي دايرة؟ وانت داك راه التوكيل اسي، تعرف شنو هو توكيله؟ ترى ماهيش قضية ورقة مسنيه، راه توكيل، هذاك راه الملك، هذاك راه الفلوس. للفرد وحنا دوكا كاع درنا الدريه بنتي انا صغيرة ما عندها عقل، شي راه عاد الحق القضية الفلوس، هو كيتقلب عليك بنادم، يكبر ويولي بعقله ما تعرفي منين يخرج لك. كلشي كيكبر ويدير عقله هاك الساعة. كول تيقتك. انا باش انت تصحابني انا راه راقد على ودني ساهل، لا انا راه قالي ليها بغيت نطيب على خاطرها، وهاك الساعة هي تجري بلا تهلا عليها تقول لي هاك ابو حنيني هات التوكيل، هو هاك الساعة نعجبك، هو واش ندير؟ ولا راه خاصك تضطر قبل ما يفوت الفوت. بوعز يرجع في كلامه ويدور بها داك احمد. نوض خذ الوكالة وبيع الارض وجيب ديك الساعة الفلوس ونوريك اش غدير. المشاريع غدير، المشاريع ابو جمعه اللي غتهزك الفوق الفوق. ونوض فوق عليا القضية. والله ديك المصطفى حتى القضية راه فاكه راسها براسها، راه خاشعة شوية تاع الوقت، ترى بشوية بشوية راه بالمال كيتكال بودنجال. انت مالك الزرب؟ كول راشتك ما كنتي تا حاجة. كول تعال شوية تعال شوية. عاود راه الصحة هي كلشي يا سعيد، الله يرزقها الصحة والسلامة، وهذيك هي الدنيا وما فيها. ودي الحمد لله غير على سلامتك اللي حيدك بعدا الطبيب العكاز وقفتي على رجليك. الله يسلمك. ولكن داك السيد اللي عطبني والله لا رحمته ولا شفته. دابا اللي حط الله عطاه احمد، نسى هذا الموضوع هذا نسى هادشي كله ونسى اللي فات وفكر في اللي جاي عاوتاني. ولكن راه قلتي لي انت ديك النهار شكيتي بشي حد، باقي ما تاكدتي؟ لا مازال ما تاكدتش. وخليك تتاكد. الله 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 على وليدي، مرحبا على سلامة وليدي. الله يسلمك. على سلامة ولدي احمد. على كذا هو ارتحينا منه. الحمد لله. نحوتم. على سلامة وليدي. الله يسلمك. كانت الدار مظلمة بلا بك وليدي. الله يخليك ليا. عرفتي وليدي بغيت نوصيك، غير وكان رد بالك راك مع بوعزة ماشي مع واحد اخر. ما تخافيش، ما عنده ما غادي يدير بوعزة، انا ما خايفش منه. هذاك انا اللي عارفاه، شحال كان كيعاود ليا عليه المرحوم باك. وهي دابا كتقولي ولدي مازال عضو طري وغادي يتهرسلو دغيا ياك. الحمد لله راجل تبارك الله. غير كنصح ولدي، انا شحال عندي من حمد في هاد الدنيا. الله يخليك ليا امي رابحه. شفتك كاع ما سولتي في بنتك. شكون فيهم؟ وفاء. مالها؟ راه جات من الخارج. جات؟ اييه، ودخلات بمرة. وجابتو معاها؟ وجابت معاها، جات بوحدها. الحمد لله اللي ما درت معاه لا دري لا بنت. وفين يدرك؟ خرجت مع بنت خالتها، عندها عيد الميلاد، مشات تفوج شوية وصافي. خرجت عند بنت خالتها؟ الو وفاء، انا غادي ندوي لك مع الميلوديه. شي هذاك بوعزه غير خوي راسك منه، حيدو من راسك. شي هذيك فوحان ديالو وهذيك النخوه ديالو وهذيك الو مع الوزير ولا ديك الو مع داك المدير ولا الرئيس، هذاك الشيء راه كله كذوب، ما تبقاش تثق فيه. شي ميلوديه تقدر توقف معاك ياك. سؤال ايه الميلوديه الا كانت تعرف شي حد توقف معاك. هي لا لا الميلوديه هاي الميلوديه. واخا ديما انا تليزي هذا الزربان ماك اخويا الزربان شوية عليك اخويا. اشرب بعدا. اجي اخويا فين هو؟ حاجة قول لي ال journal ديال اليوم قريتيه انت؟ واقيلا مع ديك الويده ديال اللي كتبوها عليا ياك. شي داكشي ديال الجرائد انا راه ما كنديهاش فيه، وكيدخل ليا من هنا وكيخرج من هنا. شربي شي حاجة؟ ناكلو بعدا. نشربو شي حاجة عندنا. اجي اخويا. الحاج اسمع l'article اش كيقول. دايرين سيدي بلي العمالة دارت تكذيب على داك الاعلان اللي قدمو السي مصطفى على الوداديه ديالو. ايه لقاو بان سيدي الارض ما صالحاش. ايه هادشي عارف وانا ما منوش، هادشي راه ماشي صحيح. وزيادة على هادشي الحاج دايرين بان الارض فلاحية اولا، وما كاينه شي في التصميم، وخارج مدار الحضاري. هي هاد السيد اللي كتب الاعلان هو اللي غيتحمل مسؤوليته. متفق معاك الحاج، متفق معاك. الحاج قول لي انت ما عندك حتى شي علاقة بهاد الناس ياك؟ واسمع نقول لك فؤاد، انت راك ما عرفتي والو. تسمع تقول لك ايه كيف كتسمع؟ انت راه باك راك غالط فيه واقيلا، ما كتعرفوش شي مزيان. واش انا هو هذاك المسيطفه؟ الحاج الله يهديك بلا ما تغوت دابا، راني خايف عليك راك با. واه الغوات لاش؟ وزيدون هاد الهضرة هادي ما كتقالش في التليفون حتى تجي للدار ونهضر معاك. صافي يا سيدي صافي، واخ à tout à l'heure. الله يعاون. اش كاين؟ اش داكشي؟ جيتك على واحد القضية يا سي بوعزه. شنو قضية؟ غير واحد خويا. مالو؟ كي كتعرف دابا راه قريب يتعين، وخفتو ليه يمشي يصيفطوا ليا شي بلاصة بعيدة، وكما كتعرف انت تبارك الله عندك المعارف، زعما الا كتعرف شي حد في الرباط يقربوا ليا لهنايا، حيت تعرف مسكين راه وحداني ومسكين ويتيم وما عنده حد عندنا غير انت. واش عطاك خبري انايا مفتش ديال التعليم ولا رئيس مندوبيه ولا وزير؟ لا سي بوعزه واقيلا جيتك في انا غنمشي بحال السي بوعزه. اجي اجي هنا السي بوعزه. اجي دوز دوز جلس. السي بوعزه جلس. انا السي بوعزه. قول لي يا وليدي يا ميلود، بوجمعه كتعرفوا؟ بوجمعه كنعرفوه، السي بوعزه كنعرفوه. انا عرفتك كتعرفوه، ولكن واش كتعرفوه معرفة صحيحه؟ لا السي بوعزه، السي بوجمعه كنعرفوه مزيان، كنعرفوه مزيان حيت كنعرفوه. الا جبتي لي بوجمعه لهنا نتهلا فيك. هادي سهلة سهلة السي بوعزه، الا بغيتي بوجمعه يجيك دابا نمشي نجيبو لك دابا، دابا نمشي نجيبو لك السي بوعزه. قلت لي خوك بغيتوه يعينو حدا الدار ياك؟ هي اسمها المدرسة اللي بغيتوه يتعين فيها. هذيك المدرسة سميتها زو. صافي صافي بلاش بلاش. الو وزارة التعليم، دوزي لي الوزير. تنوض سير بحالك. انا سي بوعزه، الله يعاونكم السي بوعزه، الله يرحم الوالدين.